شبكة مزامير آل داود تقدم. سمع الله لمن حمده. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك ثم رضاء الوالدين، اللهم إنا نسألك رضاك ثم رضاء الوالدين، اللهم إنا نسألك رضاك ثم رضاء الوالدين. اللهم يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، اللهم اغفر لوالدينا ولوالد والدينا ولمن له حق علينا، اللهم اجعلنا من أحب الناس إلى والدينا، واجعلنا من أقرب الأبناء لهما، اللهم أكرمنا بالسؤال عنهما والحرص عليهما، اللهم لا تشغلنا عن والدينا بمال ولا زوجة ولا ولد، اللهم ارزقنا برهم في حياتهم وبعد مماتهم، اللهم لا تجعلنا ممن يعق فيعق أو يهجر فيهجر، اللهم وفقنا وزوجاتنا وأبنائنا لبر والدينا، وارزق والدينا حب زوجاتنا وأبنائنا، اللهم لا تجعلنا ممن يرفع عليهم يدا، اللهم لا تجعلنا ممن يرفع عليهم يدا،
أو يرفع عليهم صوتا. اللهم ردنا إلى والدينا ردا جميلا وأعدنا إليهم عودا حميدا. اللهم يا حي يا قيوم، من كان من والدينا مهموما ففرج همه، ومن كان منهم مغموما فاكشف غمه، ومن كان منهم مديونا فاقض دينه، ومن كان منهم مريضا اللهم اشفه من مرضه، اللهم عجل شفاءه. إلهنا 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 لا تجمع لهم بين عناء الدنيا وشقاء الآخرة. إلهنا تحنن على والدينا. إلهنا إلهنا أكرم والدينا واجعلهم من سعداء الدنيا والآخرة. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره وأحسن عمله وارزقنا وإياه حسن الخاتمة. ومن كان منهم تحت أطباق الثرى أما أو أبا اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم مد له في قبره مد بصره وافتح له بابا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم املأ قبره رضا ورضوانا وسرورا وسلوانا برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا غياث المستغيثين. إلهنا عرفناك لطيفا عرفناك رحيما عرفناك حليما. اللهم من كان من والدينا في هذه الساعة معذبا في قبره فنسألك يا الله يا الله يا الله اللهم بدل عذابه نعيما. اللهم رحماك بوالدينا. اللهم بدل عذابه نعيما. اللهم اجعلنا ذخرا لهم. اللهم اجعلنا ذخرا لهم بعد موتهم يا رب العالمين بصلاحنا ودعائنا وصدقاتنا يا رب العالمين. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك بارا بوالديه محبا لوالديه عطوفا على والديه اللهم ارحم هذا الجمع بسببه. اللهم ارحم هذا الجمع ببره برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زده إلى بره برا. اللهم أحسن إليه كما أحسن إليهما. اللهم أصلح له ذريته وارزقه بر أبنائه وبناته واملأ يده وقلبه غنى. ومن كان في هذا الجمع عاقا لوالده
لوالديه عاقا لوالديه منشغلا عن والديه فخيرا على والديه. اللهم لا تعذبه بعقوقه، اللهم لا تعذبه بعقوقه. اللهم عجل توبته، اللهم عجل توبته. اللهم عجل توبته وأيقظه من غفلته واجعله بهما بارا رحيما قريبا. إلهنا ومولانا، نسألك لمن لم يبق له من والديه إلا أبا كريما، اللهم ارزقه بره وإكرامه وتقديره وإجلاله برحمتك يا أرحم الراحمين. ونسألك يا الله يا الله لمن لم يبق له من والديه إلا أما رؤوما. اللهم حنن قلبه عليها وارزقه حبها وإجلالها واجعلها نصب عينيه في ليله ونهاره. اللهم يا حي يا قيوم، لا تجعل منا ولا فينا ولا من بيننا ولا من حولنا عاقا لوالديه حتى لا نحرم إجابة الدعاء. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اجمعنا بوالدينا وزوجاتنا وأبنائنا وإخواننا وأخواتنا وأهلينا في الفردوس الأعلى من الجنة، في الفردوس الأعلى من الجنة. نسألك ألا يتخلف منا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم اغفر لهذا الجمع المبارك، اللهم حرم أجسادهم على النار. اللهم يا الله، اللهم يا الله، نسألك لمن أتى هذا الجمع من قريب أو بعيد، من قريب أو بعيد، من قريب أو بعيد، اللهم أحل عليه رضوانك، أحل عليه رضوانك فلا تسخط عليه أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا حاكما ومحكومين، أميرا ومأمورين، إماما ومأمومين، داعيا ومؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على حبيبنا محمد، صل على حبيبنا محمد، ما تعاقب الليل والنهار، ما غردت الأطيار، ما هطلت الأمطار، ما قعد قاعد أو سار